كيف حالكم؟ طيبين. وين تبغون؟ أي مكان نتمشى. أنت وين بتودونا؟ ما عرفنا. تبغون السوق؟ لا سوق لا. ولا ملاهي؟ ولا قارب؟ ولا يعني في القارب نشيد السمك عادي. ما أدري، نشوف. نروح قارب. تبغون قارب؟ هاي عبود. ملاهي. لا قول قارب عبود، قول قارب. ترى القارب مو سريع. هاي يا جود، أنت وين تبغين؟ السوق ولا الملاهي ولا القارب ولا قارب. وأنت يا عبد الله وعلي؟ أنا قارب. كلكم؟ كلنا قارب. قارب. متحمسين طيب؟ بابا عادي نتعشى هناك. طيب. القارب. سمك؟ نصيب. بس بابا ها؟ بسيط حتى أنا. طيب. أنا بسيط لحالي، ما حد يسيد معي. طيب. أقول لك إيش بس بابا في كورس ولا إيش؟ في كل شيء. لا أنا ما أبغى كورس. إيش تبغى؟ بس أبغى سمك. صغير؟ أيوه. أقول لك طيب. سمك متوسط. طيب اجلس أقول لك خلاص. إيش بسيط؟ ايوه. بسيط كنز. كنز؟ إيه. طيب. شايفين الزحمة؟ ها؟ شايفين الزحمة اللي قدامنا؟ وين؟ ممكن ما نلحق. لا. خط واقف، شوفي. إيش واقف؟ شوف زحمة السيارات. بابا بنركب القارب، شكلنا ما بنوصل القارب لين ما لو جاء لين نوصل. نخليها بكرة؟ لا. شوف الزحمة، شوف. لا. شوف. قربنا من القارب. قارب. إن شاء الله يمدينا قبل المغرب. ها؟ يمدينا إن شاء الله قبل المغرب. يودينا إن شاء الله لين المغرب. شوف في ناس ركبوا قارب وإحنا كمان راح نركب، مو بس هم صح؟ بابا حلو. شوف القارب ايش هذا؟ زحمة. لا يعني أول مرة أروح القارب. أول مرة نشوف القارب. الكبير القارب. مستعد؟ جاهز؟ يلا الحين بنطلع القارب. ها؟ ليه؟ كيف؟ مستعد ولا خايف؟ بابا خلاص واحد كبير. يلا وصلنا. هذا هو. عليك لا تتحرك. هذا. بالله عليك لا تتحرك. هذا. السندباد. بابا يلا. لا تقول لا يسرع. يلا تعالي يلا. يلا اطلعي. بابا لا تخليه يسرع. بابا امسك المويه. انتبه. يلا. خليه يطلع من هناك. يلا يا بابا تعال من هنا. لا تخليه. لا ما بنزل. يلا طيب. أحس إن الكرسي بيطلع. كيف القارب؟ طفى. وقف شوف. ليش؟ ما ادري. مع السلامة. وين رايحة؟ نلاقي واحد ثاني يوصلنا. اي والله من جد.
حلو القارب؟ لا والله لا ما يروح مكان. لا خلاص والله مشينا كثير ترى. لا والله ما شاء الله بعيدة بس ربع. يلا يا جود يلا. باي باي قالب. وترى وين اخوك على طول مسكت الحديد. ومر فيديو مرة الرحلة كانت مرة جنة. وكذا خلصنا الفيديو، فلا تنسون اللايك وشير وسبسكرايب. مع السلامة.